الثالث. ياو السلام عليكم الدراري والدريات، فيديو جديد. واليوم الدراري عندنا تجربه جديده. اليوم غنجربوا المدرب ديال اتلانتا غاسبيريني. المهم هو هذا 500 coins، اللهم بارك. نحطو دابا غاسبيريني ديال 2025 2024، ورسميا غاسبيريني ولا هو المدرب ديالنا رقم 1. المهم عندنا واحد 3 سبينات نجربو، الله على وعسى يطيح فينا. شوف بغيت، انا بغيت هاد جابرييل هو اللي بغيت ديال الارسنال. يا ربي يا ربي طيح فيا ولا شي gardien. لا لا، gardien عندي، هذا عندي. المهم نديرو داكشي، نبقى نخربقو الدراري، لا الله وعسى طيح فينا شي حاجه. دور دور اللي كان ورك على بو. بسم الله، توكلنا على الله، بسم الله. يا ربي يا ربي طيح فيا، يا ربي يا ربي. هادشي بان ليا ابيض، هادشي والو واقيلا ما تعرف شكون. شكون؟ ال niveau طايح. يا ربي جابرييل، non تو ماشي جابرييل، لوكمان. ديما ندير بيها صح. وا fuck صح. هما الدراري غنضيفوه الخطة. كنسمع كيعاودو عليه باللي مدرب واعر وفيه جوج خاصيات هما افضل خاصيات في اللعبة. المهم الدراري غنديرو تبديل مدرب فني، ورسميا غاسبيريني كيلعب جوج تكتيكات. ها انت دابا نبدلو اسلوب اللعب. اش كيلعب؟ هو كرة مضادة طويلة. هما كيلعب كرة طويلة مضادة. المهم دابا غنديرو حنا هجمات مرتدة سريعة هي اللي كنلعبو حسن. غندخلو دابا نجربوها في ال division. المهم راه رابحين 6 الماتشات مع 3 الماتشات وخاصنا 3 الماتشات، داكشي متساوي عندنا حنايا. هادي التشكيلة ديالي وهادي التشكيلة ديال الخصم. او عنده كريستيانو، مبابي، 100، كوستا كورتا، مارادونا، بابا با بيلينغهام، دي بروين. تشكيلة ناضية عنده صح. المهم الدراري ان شاء الله نربحو هاد الماتش هذا بدون شك، حيت معنا المدرب غاسبيريني ان شاء الله غنربحو. مباراة كانتونا la passe عند باستوني، سير باستوني، سير بيدري، زوينة زوينة، ضرب ضرب يا كوت، ضرب كانتونا، ضرب goal. voilà سميت، voilà خويا كانتونا واعر. عاود شبت، كان داز هذا دم. ناري ناري مبابي درداك صح. يا التعادل، fuck صح. تو ناري جبنا التعادل يا صح. وناري هذا مبابي طيار ديال الريال صح. عنده الصورة صاحبي فيها 99. شنو هي 99 صح؟ TGV ولا الهجوم الدراري باش نجمو نزيدو نماركيو. يلا تشواميني، كوتي، بيدري، يلا بيدري خويا الفايدة ديال والو. سير سير كوتي، هرب من تما الجن، هرب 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 هرب. لا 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 لا، سير سير سير، زوينة. ميسي، بيتش كياليو، بيتش كياليو، كور الفوز، كور. ان شاء الله غنربحو هاد الماتش هذا. مشينا الماتش الفايز، مشكلة يا صاحبي، كاين ماشي مشكل، حنا نعوضو بهاد الماتش ان شاء الله. ها لا مدريد، هاد غاسبيريني الله يلا ناضي، كيهربوا اللعابة صاحبي، ننصحكم به بالرجل الله يلا ناضي، كيزيد في السرعة والإنهاء الله يلا ناضي. غندخلو دابا الدراري الماتش على بركة الله، إن شاء الله غنفوزو في هاد الماتش ديالنا. بسم الله، بداية الشوط الثاني، تبدأ المباراة. كورة عند هافرتز، الله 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 يا باستوني، الله عليك يا باستوني، أسطورة أسطورة دفاع، أسطورة والله إلا أسطورة بالرب. كون داز سيدي قدام ميسي، يا لو كان داز دياليو. voilà خويا بين واش، لا ماشي سي مزيان مزيان. توني ادامس ولد الكلب وكل العصبة تما. سير دومينيك، يلا يلا الدراري، يلا. ارفع ميسي، ارفع، ضرب بالراس يا كانتونا، ضرب ضرب ضرب. الله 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 الله، اش ضيعتي يا خويا كانتونا، اش ضيعتي يا خويا كانتونا، اش ضيعتي. ناري ولد الكلب الدفاع هو اللي جبدها. زوينة. زين. لا لا لا، شاد ال passe اخو، شاد ال passe اخاي. رد الله، رد. ديما كيروح الارتقاءات، اللهم بارك. رد لي. سير طور. شرق اخويا كانتونا، شرق شرق يا كانتونا، شرق. الله الله عليك يا اسطورة يا كانتونا، نجم نجم يا كانتونا، اسطورة مانشستر يونايتد. اوي ناري ناري، مشينا فيها، ناري مشيت فيها، ناري. ما خوتن ادم. الله عليك يا حارس المرمى، الله الله عليك يا فيكتور باي، الله يلا بصحتك بالرب. عرفتي ملي جبتي هادي، الله يلا الشابو ليك بالرجل. حيت هو كان فهمتي كنبقى واقف في بلاصتو بحال ديال نوير الا عقلتو عليها. الله يا كريستيانو، واه خويا باستوني. زينة زوينة التيكي تاك، راه ولا هرب لين واعرة. هات الميسي. رد رد الميسي. لا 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 لا، زربت زربت. كي معليش معليش معليش، نعوض. الله الله الله، واه خويا باستوني توقع واعر. الله يلا واعر السيد، الله يلا راضي. واه خويا تيو هرنانديز. لا صاحبي، خويا شد الدفاع مفربل عندي انا، كيقلع كيقطعها وكيعطيها ليهم عاوتاني. اش كيضحكوا معاهم؟ حيدها واحدة الضحك، الضحك ديال البراش. حيدها وعليا داكشي. ورسميا ربحنا ب3-1. الرجال، الله يلا الرجال، بصحتكم الدراري. انا فهمتي عجبني المدرب. اول ماتش ليه هو ربح، وهو مسيطر في الماتش 63. نشوف تقييم اللاعبين، اللهم بارك. كانتونا هو الاول 7.5، بيدري 7، دافيد في 7، دومينيكي 7. هذا راه يلا دخل، واش تعرف دخل في الشوط الثاني واقيلا. دخل في الشوط الثاني ولا بناضي بصحته. باستوني دار شي اغلاط في الباصات داكشي راك عارف. المهم هادو راه عرفت هادو راه ما جابو والو. شوف هو هرنانديز 4. اخي الله يجعلك تكون ماركي على راسك. شوف مبابي راه، شوف راه هو كرا مبابي راه هو اللي ماركا. المهم زيدو شي ماتش اخر عاوتاني الدراري. المهم هادي تشكيلتي هاد الدراري، وهادي التشكيلة ديال الخصم، اللهم بارك. وتنطلق بداية المباراة. ها هو قطعنا كاع. يلا يلا قطعت انت مالك اصاحبي. والا خو تشاوميني اش كدير؟ اخي زعما كاين الدراري كيفوا الشقوفه احسن لهم ما يكميو الحشيش. الملاوي هذا كيدير غادي ليه قدام، واش مصمك ولا شنو؟ طيرها ليه مفربلات بين وايت، الله ما عندوش عقل وحق الرب. voilà خويا تشاوميني زوينة. هرب اخويا دافيد فيا، يلا يلا كورتك هادي دافيد فيا، كورتك دافيد فيا. والهدف هدف من دافيد فيا اسطورة. وبابا على بيت مخدوم، مخدوم بالرجول، والله الا بيت مخدوم بالعقل وبالتيكي تاكا، وبالتيكي تاكا تكاسبيريني الرجولة المدرب، الله الا خطير وحق الرب. voilà خويا تيو هرنانديز رد ليه زوينة، تيكي تاكا زوينة. هز عشت الهزاوي ديال خلي ال terrain قدو قداش، ضربها في مدافع صاحب مجنن ولا شنو؟ راه ولا شي حاجة ولا شي. وتنطلق المباراة. voilà خويا عندكم كوستا كوتا، عندنا تيو هرنانديز الاخ. جبد جبد بابا فين داز فوق العريضة، كنقنصها شي شوية. والله الا كان بيت ناضي يا صاحبي. لا كتعطوها ليهم الدراري هاد الباصات العشوائية، حيدوهم اصاحبي. ناري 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 كحنان. voilà خويا gardien بصحتك، والله الا عشق انا في الدقيقة 88 يا هرباته، والله الا بصحته برا الدراري ما بغيش يتمارك علينا. الله يحضر السلامة. حيدي دافيد فيا يرضي عليك دافيد. voilà شنو يضر. يلا الدراري دراري دراري، بقى دقيقة، بقى دقيقة الدراري، دقيقة على المباراة. ما تصدمونيش ما تصدمونيش ما تصدمونيش، ناري قلبي تزعزع وحق الرب. المهم الدراري رسميا ربحنا الماتش الثاني، اول مرة كنربحو جوج ماتشات في فيديو ما خسرنا حتى ماتش الحمد لله. شوف تقييم اللاعبين. تشاوميني قلت لكم اسطورة الرجولة، 7 تقييم 7. ولكن عطاو رجل المقابلة لدافيد فيا، خلاص حيت هو ماركا. ميسي 7، واخا انت ميسي راه خرج في الشوط الثاني باش تعرف، وبقى التقييم ديالو 7 باش تعرف هو ناضي. لو كان بقى كان يدير كتر. دافيد فيا 7، فيكتور باي تا هو 6، تا هو تألق. توني ادامس تا هو، باستوني الدفاع اللي تألق عندي. كوستا كورتا ما دار والو مجمك. دومونيكي ناضي وخايف ناضي بصح ديال ليفربول 4. المهم الدراري اللي وصلتي حتى هنا ما تنساش دير واحد like، abonner، partager مع العشرين. المهم التقييم ديالي على هذا المدرب 10/10 بالرجوله، حتى ماتش ما خسرناه كما كتشوفوا السيد هربان. يلا peace.